والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين صلى الله عليك يا مولاي وابن مولاي يا أبا عبد الله صلى الله عليك وعلى أهل بيتك الميامين يا باب نجاة الأمة قريب مظلوم يا شهيد كربلاء يا ليتنا ندرك قائمكم فنفوز فوزا عظيما. الحديث لسيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وآله قال فيه إن الحسين إمام ابن إمام أخو إمام أبو أئمة 9 آخرهم المهدي من آل محمد وكذلك قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. البحث في هذه الليلة متعلق أيضا بالربط بين حركة الإمام المهدي وحركة الإمام الحسين عليه السلام. المحور الأول في بيان معنى الآية الكريمة، والمحور الثاني في بيان أهم العلاقات الرابطة بين حركة الإمام المهدي وحركة الإمام الحسين، والمحور الثالث في بيان كيفية الاختصاص من قتلة الإمام الحسين بواسطة الإمام المهدي. إذا نجي أولا إلى الآية الكريمة، العلماء يقولون هاي من الآيات المتعلقة بالإمام المهدي، لأن عندنا عدد من الآيات القرآنية لها ارتباط إما من قريب أو من بعيد بحركة الإمام المهدي. ولذلك هاي الآية الكريمة بقية الله خير لكم إلها رأيين. الرأي الأول هو الرأي اللي تناوله صاحب التفسير المعروف اللي هو العلامة الطليباوي في كتاب الميزان. العلامة الطليباوي في كتابه تفسير الميزان إذا مر بهذه الآية الكريمة يقول بقية الله هو الربح الذي يحصل عليه الإنسان إذا أجرى معاملة. يقول بقية الله شنو معناها؟ معناها الربح اللي يحصل عليه الإنسان إذا أجرى معاملة. شنو دليله؟ يقول دليل السياق، لأن الآية وردت في سياق آيات البيع والشراء. الآية تقول في مسألة شعيب أنه يخاطب قومه يقول لهم وأوفوا المكيال والميزان ولا تعثوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. فيقول هذا السياق كله يدلل على البيع والشراء، وبما أنه يدلل على البيع والشراء ظاهر الآية يقول تقصد من بقية الله هو الربح الذي يحصل عليه الإنسان إذا أجرى معاملة. هذا الرأي الأول. الرأي الثاني رأي سيد الشهيد محمد الصدر ورأي عدد من علماء المفسرين. سيد الشهيد وعدد كبير من المفسرين يقولون رأي العلامة الطليباوي خطأ. ليش خطأ؟ لسببين. السبب الأول احنا نعرف أن الآية الكريمة لها تفسير من قبل الأئمة من آل محمد. يعني الإمام الصادق عليه السلام إذا مر يصير له واحد من أصحابه يطب عليه يقول له يا ابن رسول الله
إذا ظهر المهدي من آل محمد نسلم عليه نقول له السلام عليك يا أمير المؤمنين؟ يعني مثل ما نسلم على علي بن أبي طالب؟ الإمام صادق قال له لا، ما يصير. أمير المؤمنين لقب مختص بجدي علي بن أبي طالب، ما قاله أحد غيره إلا كذاب مفتري. قال له زين شلون نسلم على الإمام المهدي إذا طلع؟ قال له تقولون السلام عليك يا بقية الله في أرضه. فإذا الإمام يفسر الآية بالإمام المهدي، وإحنا نعرف أن الروايات هي تفسر لنا القرآن، لأن القرآن بإجمال منين ناخذ تفصيله من القرآن؟ من الروايات. القرآن بعموم منين ناخذ التخصيص من الروايات. ولذلك الإمام الصادق يقول أن هذه الآية لها معنى عندنا. شنو معنى بقية الله؟ هو الإمام المهدي من آل محمد. الدليل الثاني شنو السبب الثاني؟ السبب الثاني أنه إذا نجي للآية نفسها أكو قرينة بها على أنه المراد من بقية الله هو الإمام المهدي، وليس الرأي اللي يذهب للعلامة الطباطبائي، يعني مو الربح الذي يحصل عليه الإنسان. شنو القرينة؟ قرينة غير الآية شو تقول؟ إن كنتم مؤمنين، يعني بقية الله خير لكم إن كنتم، يقولون إن هنا شرطية، يعني هاي البقية خير بشرط أن تكونوا مؤمنين. بينما إذا قلنا بقية الله هو الربح خير للمؤمن ولا الكافر؟ الربح خير للمؤمن، يعني إذا المؤمن حصل هاي خير إليه، وإذا الكافر حصل هم خير إليه. بينما الآية تقول لا، هاي البقية خير للمؤمنين فقط. إذن المقصود بها منه ملاذ المؤمنين وعصمة المؤمنين وإمام المؤمنين، وهو الإمام المهدي من آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن. إذن المراد من بقية الله هو الإمام المهدي عجل الله فرجه، استنادا للرواية واستنادا إلى القرينة. هذا المحور الأول. المحور الثاني، شنو أهم العلاقات اللي تربط الإمام المهدي بجده الإمام الحسين؟ ذكرنا البارحة أن حركة الإمام المهدي وحركة الإمام الحسين تشترك في عناصر ثلاثة. أولاً عنصر الحقيقة، ثانياً عنصر الهدف، ثالثاً عنصر القاعدة أو الأتباع. اليوم نبحث قضية الإمام المهدي من طريق آخر، نقول شنو العلاقات اللي تربط الإمام المهدي بالإمام الحسين؟ أكو علاقتين تربط الإمام المهدي بالإمام الحسين. العلاقة الأولى علاقة الإمام المهدي في غيبته مع الإمام الحسين، والعلاقة الثانية علاقة الإمام المهدي بعد ظهوره مع الإمام الحسين. إذا نجي للعلاقة الأولى، الإمام المهدي الآن غائب عن الأنظار أو غائب بالعنوان حسب الأطروحات الثنية اللي راح نذكرها. العلاقات اللي يحتاجها الإمام المهدي الآن ويريد الجميل بها إلى الإمام الحسين شنو؟ يقول واحدة من العلاقات أن الإمام المهدي الآن يتشرف بالحضور إلى مجالس العزاء اللي تقام على جده الإمام الحسين. الآن الإمام يحضر المجالس، وطبعا هالمجالس هو راعي المجلس، فلذلك احنا نقول أن صاحب العزاء في مجالس الإمام الحسين منه مو فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء ميتة ولا رسول الله ولا علي بن أبي طالب، وإنما صاحب العزاء يجب أن يكون موجود بالعزاء. الموجود الآن من آل محمد فقط هو الإمام المهدي، ولذلك صاحب العزاء في مجالس الحسين وراعي العزاء في مجالس الإمام الحسين هو الإمام المهدي عجل الله فرجه. فإذا الإمام يحضر مجالس الإمام الحسين عليه السلام. بس هنا أكو إشكال، كل المجالس يحضرها الإمام المهدي؟ لا، الإمام المهدي يحضر المجالس بشرطين، يعني مو كل مجلس يحضر الإمام المهدي. أكو مجلس يلعن الإمام المهدي، أكو مجلس يكره الإمام المهدي، أكو مجلس يتنرفز منه الإمام المهدي عليه السلام. المجلس اللي حضر الإمام المهدي يجب أن يتوفر بعنصرين. شنو العنصرين؟ الأول هو عنصر الإخلاص من صاحب المجلس، يعني اللي يسوي مجلس سواء كان إمام مسجد الله يحفظ جناب حسان ويحفظكم، أو إذا كان مثلا عنده حسينية أو موكب أو ببيته، إذا يريد يسوي مجلس عزاء شرط حضور الإمام المهدي لهذا العزاء ووجود الإخلاص عند صاحب المجلس. الآن أكو مجالس تعقد للرياء، أكو مجالس تعقد للسمعة، أكو مجالس تعقد للانتخابات. شفتوا بعض السياسيين قبل الانتخابات وهذا اللي يسوي العملية مال بواسير ب 80 مليون الأفندي ويجي يقطك هاي شو اسمه يحط لك وين بجدر الإمام الحسين حتى يقسمون الوادم. أنا قاعد أخدم الحسين قاعد أهز بالهريسة مال الحسين، هذا كلاوشي. أو شخص آخر سارق ويجي يقطك شفية يطلعونه بالتلفزيون يرجع على الإمام الحسين. هذا ما يتقشمر الإمام المهدي، الإمام ما يتقشمر. الإمام قد احنا أذكياء وأذكى من عندنا.
ولذلك يقولون أول عنصر من العناصر اللي يجب أن يتوفر حتى يحضر الإمام المهدي إلى مجالس الحسين هو عنصر الإخلاص. إذا صاحب المجلس عنده إخلاص، هذا الإخلاص كفيل بحضور الإمام المهدي إلى المجلس. العنصر الثاني شنو؟ عنصر الحلية. الآن هالمجالس اللي تقام هاي الناس تاكل وتشرب بيها، مو صحيح؟ احنا كنا نعرف هذا الأكل والشرب حلال وحرام. يعني هذا اللي يجيب لنا أكل خلينا نشوف فلوسه حلال وحرام. يعني هل أنه حرامي لو مؤمن؟ هل أنه تاجر لو سارق؟ هل أنه سياسي لو رجل حسيني؟ احنا لازم نميز، ما ناخذ من أي واحد، لأن تغذية الناس بالحرام هذا حرام آخر. يعني أنا أولا ارتكبت حرام بأنه أخذت فلوس من واحد حرام يحشاكم، وثانيا ارتكبت حرام آخر وكلت الناس حرام. وإذا وكلت الناس حرام راح أؤثم، المجلس مالي يصير مبغوض للإمام المهدي. فإذا العنصر الثاني هو عنصر الحلية. يعني يجب أن يكون الطعام والشراب الموجود بالمجلس يجب أن يكون حلال. يلا الإمام المهدي يحضر. أما أنا شايف بعض المواكب شو يسوي؟ يجيب دجاج مثلا مجمد ويسوي مثلا عزل الإمام يصير. يجيب مثلا أكل مدري منين ما منين من الناس ما ب50 ويوكل الناس. هذا ما يجوز، هذا حقيقة حرام. ليش؟ لأن هذا حقيقة تحطيم لبصيرة المؤمنين. هذا حقيقة نوع من أنواع حقيقة ضرب العقيدة الصالحة عند المؤمن. لأن هذا الأكل إذا كان حرام يولد عمل بصيرة. هاي البصيرة مثل النور، هذا شلون هذا المصباح المنير؟ من يلوثها؟ تلوثها الذنوب والحرام. ولذلك دائما الأكل الحرام يترك أثره. واحد من العلماء يقول هذا الرجل كان ذكي جدا بحوزتكم، كمل الدراسة وجاء يكمل للنجف. يقول بس أنا قاعد بالنجف 3 أشهر ما أفهم الدرس. جيت الأستاذ كان يرجع للقوم قال ليش؟ قلت ما قاعد أفهم الدرس مالكم، فإنما أنا مستغرب متغرب وعايف عني، أرجع هناك أبقى على دراسة أحسن لي. قال لي ليش ما تفهم الدرس؟ قلت والله ما أدري. قال فلوسك حلال؟ قلت لي والله حلال من أهلي وأنا ب5 وأنا ب50. قال لي زين السكن مالك هو ما مقصود؟ قلت لا والله أنا مأجر بفلوسي. قال لي زين الطعام مالك تاخذه منين؟ قلت له اشتري اللحم من فلان. قال لي لا إياك وهذا. هذا الرجل لا يحلل ولا يحرم هذا القصاب، وهذا اللي يبيع لحم. لا أنا 3/4 الناس القاعدة بالمحلات وبالأسواق يجيب لك هذا اللحم الهندي وهو حرام، يجيب لك الدجاج البرازيلي وهو حرام، يجيب لك الهمبرجر وغيره وهو أجنبي، كله حرام. ولذلك الإنسان المؤمن الآن المتورع كل ما يأكل أبدا. أنا يقول الرواية عن السفير الثاني، السفير الثاني يقول كان لا يأكل إلا في بيته أو الطعام الذي يطبخ في بيت جعفر بن متيل. جعفر بن متيل واحد من أكبر علماء الشيعة، كان من المقربين للإمام المهدي ومقرب للسفير. ليش؟ لأن إذا أكل حرام أو أكل شبهة بصيرة ما تنعمي بعد ما يكتب ويا الإمام المهدي. ولذلك السيد يقول مو كل مجلس يحضر الإمام المهدي، لا، المجالس اللي يحضرها الإمام المهدي يجب أن يتوفر فيها عنصر أولا الإخلاص، ثانيا عنصر الحلية. ولذلك هذا درس إن ما نقبل أي واحد يجيب طعام أبدا. اللي يجيب طعام أو شراب كن نتأكد هذا مخمس يلا ناخذ منه، هذا فلوسه حلال يلا ناخذ من عنده. أما إذا كان ما عنده هاي المواصفات خلي المجلس هنا فقط بالماء يكون أفضل، لأن الماء مباح. بينما هاي الأموال يجب أن يدخل بها عنصر الحلية حتى يقبل المجلس من قبل الإمام المهدي. فإذا الإمام يحضر مجالس الإمام الحسين. ما هي الطريقة اللي يحضر بها الإمام المهدي للمجالس؟ الإمام شلون يحضر؟ الإمام أولا يعيش في حجاب الغيبة، حضوره إلى المجالس بأي كيفية. هناك 3 طروحات يذكرها السيد الشهيد لحضور الإمام المهدي في مجالس الحسين. شنو الطروحات ال3؟ الأطروحة الأولى هو الحضور الروحي. الأطروحة الثانية هي الحضور بأطروحة خفاء الشخص. والأطروحة الثالثة الحضور بأطروحة خفاء العنوان. الحضور الروحي شنو معناه؟ يعني الإمام المهدي ما يحضر بالمجلس بس راضى على المجلس، وإذا راضى على المجلس إذن هذا شنو؟ هذا شرف روحي لصاحب المجلس وللمجلس. الإمام يحضر روحيا شنو معناه؟ يعني يشترك مع المجلس قلبيا وروحيا، أما جسديا هو ما يتواجد، يعني ما يكون موجود بالمجلس لكن الإمام راضى على المجلس. مثلا الإمام يشكر صاحب المجلس، الإمام يعرف أنه أكو إخلاص وأكو حلال بالمسجد، فالإمام روحيا مرتبط بالمسجد. هذا شيء يسمونه الحضور الروحي للإمام المهدي في مجالس الحسين. الحضور الثاني شنو؟ الحضور بخفاء الشخص. الإمام المهدي على رأي المشهور موجود لكن ما نشوفه. ليش ما نشوفه؟ لأن غائب عن الأنظار.
يعني حتى إذا بيناتنا إحنا ما نشوفه، إذا يمشي وياك ما تشوفه، إذا يقعد وياك ما تشوفه، كذلك يحضر إلى مجالس الحسين وإحنا ما نشوفه. شنو الدليل على ذلك؟ الدليل على ذلك يقول واحد من الأصحاب فرد يوم حضرت مجلس عزاء الإمام الحسين، وثاني يوم شفت الإمام الصادق، قلت سيدي أنا البارحة حضرت مجلس عزاء كان لطيف جدا وكان مبارك، وتمنيت أنت أن تكون موجود. الإمام قال لي نعم أنا كنت موجود. قلت له ما شفتك، أنا باوعت على الناس ما شفتك قاعد، وينك أنت؟ قال لي من طلعت بمن عثرت بالباب؟ قلت له عثرت بثوب أبيض. قال الإمام ذلك الثوب هو ثوبي. يعني الإمام الصادق أيضا كان حاضر المجلس بأضروحة خفاء الشخص، يعني جسمه مختفي لكن شوف هذا ثوبه حتى يقول له أنا موجود. وإذا جاز هذا الأمر للإمام الصادق إذن يجوز أيضا للإمام المهدي، لأن الولاية التكوينية والتشريعية للأئمة ثابتة ابتداء بالنبي وانتهاء بالإمام المهدي. فإذا الإمام ثانيا يحضر مجالس العزاء بأضروحة خفاء الشخص، يعني يتواجد أحيانا، ولذلك بعض المجالس تطبلها تحس أكو روحانية، تحس أكو بركة، تحس أنه كأنما أكو ثقل من صدرك يروح، تحس تطلع أنت وأنت مغمور بالسعادة، مغمور حقيقة بالراحة. هذه الأجواء الروحية احتمال أن يكون الإمام المهدي موجود بس احنا ما نشوفه طبعا بالمجالس الأخرى. الأضروحة الثالثة أن الإمام المهدي يحضر بأضروحة خفاء العنوان. شو خفاء العنوان؟ خفاء العنوان هاي الأطروحة أو النظرية اللي ذكرها السيد الشهيد خلافا للمشهور، لأن المشهور كلهم يقولون أن الإمام المهدي غايب عن الأنظار، ما ينشاف إلا إذا أراد هو يقابل واحد يسوي معجزة ويشوف نفسه للطرف الآخر. السيد الشهيد يقول لا، الإمام المهدي ما يحتاج المعجزة، لأنه حركة الإمام المهدي ما تحتاج المعجزة إطلاقا. الإمام يقدر يعيش بين الناس بأسلوب رائع وذكي. شلون؟ أول شيء يغير اسمه، ثانيا يبدل عنوانه بين فترة وفترة. يعني بدل ما يقول أنا الإمام المهدي شو يقول أنا سعيد الخياط، يقول أنا حج فلان، يقول أنا زاير فلان، يقول أنا رجل فلان، يغير اسمه ويغير عنوانه. هاي الأضروحة يسميها السيد الشهيد أضروحة خفاء العنوان. يعني الإمام موجود بيننا، يمشي ويانا ويقعد ويانا وياكل ويانا ويشرب ويانا ويحضر مجالس الحسين ويروح إلى الحج ويزور المعصومين، لكن ما نعرفه بحقيقته، وإنما نعرفه بمن بالعنوان الثانوي. ولذلك السيد يقول الدليل على هذه الرواية وصحتها أنه إذا ظهر الإمام المهدي عليه السلام يقول أكثر الناس كأني رأيته سابقا. يعني هذا أنا عرفه بس ما كنت أدري به هو الإمام المهدي، لأن كان اسمه شنو سعيد الخياط مثلا. هاي الأضروحة أضروحة خفاء العنوان، يقول الإمام قد يحضر بمجالس الناس بس يعرفون حج فلان مثلا أو زاير فلان أو شيخ فلان وهكذا. إذن الإمام يحضر إلى مجالس الحسين من خلال واحدة من هذه الأطروحات الثلاثة. نجي علما إلى علاقة الإمام المهدي عليه السلام بالحسين بعد ظهوره. زين إذا ظهر الإمام المهدي شنو تكليفه تجاه الحسين؟ طبعا أهم تكليف للإمام الحسين الإمام المهدي هو حقيقة الطلب بثأر الإمام الحسين عليه السلام، طلب بثأر الإمام الحسين. ولذلك احنا عندنا الإمام المهدي إذا ظهر شنو اللواء اللي يرفعه؟ يرفع لواء يا لثارات الحسين. ليش يرفع هذا اللواء؟ يرفع لواء يا لثارات الحسين لأن الحسين محترم عند الأديان، محترم عند المذاهب، محترم عند الأيديولوجيات، محترم حتى عند الناس اللي ما عندهم دين مثل غاندي أو العلمانيين أو غيرهم. ولذلك هذا الشعار محترم يستخدم الإمام المهدي كجانب إعلامي لتصدير ثورته علما إلى الآخرين. ولذلك السيد مثل لطيف شو يقول؟ يقول الآن كل واحد رئيس عربي يريد يفتخر ويريد ينجح ويريد يتفوق على رؤساء العرب الآخرين، شو يسوي؟ أول ما يوصل للحكم يرفع شعار مناوئة إسرائيل، يعني يقول لك أنا عدو لإسرائيل وعدو للإمبريالية. حتى شنو؟ حتى يحظى اليمن على قلوب الجماهير، حتى يحصل على اليمن على التفاف الجماهير، لأن الجماهير غاضبة على إسرائيل وتكره كل واحد يحب إسرائيل وتمدح كل واحد يعادي إسرائيل. ولذلك الإمام المهدي أيضا يرفع شعارين، الشعار الأول يا لثارات الحسين، لأن هذا الشعار يعتبر جانب إعلامي رائع لتصدير حركة الإمام المهدي إلى الجهات الأخرى. والجهة الثانية أن الإمام المهدي يحارب اليهود نفسهم، يعني مو فقط يرفع شعار يا لثارات الحسين ويقول أنا مناوئ لإسرائيل إعلاميا، لا، الوحيد اللي قاتل إسرائيل وينتصر عليهم هو الإمام المهدي.
ولذلك هاي الحركات التحررية الآن اللي تحمل لواء مقاتلة إسرائيل كلها فاشلة. ليش فاشلة؟ لأن ما تقاتل إسرائيل قرب إلى الله، لا تقاتلها لمصالح وأجندات سياسية. ولذلك واحدة من الالتفاتات الرائعة للسيد الشيخ يقول للأسف أن إسرائيل تقاتلنا كدين كيهود، بينما احنا نقاتلهم لو عرب، لو قوميين، لو بعثيين، لو جهات أخرى. هذا دليل علينا على أنه احنا لحد الآن ما متنبهين إلى نقطة الخطر الكبيرة. نقطة الخطر الكبيرة أن القتال مع إسرائيل قتال ديني، هم يهود وإحنا مسلمين. ولذلك الوحيد اللي قاتل إسرائيل مقاتلة شرسة وينتصر عليهم ويطردهم من إسرائيل هو الإمام المهدي عليه السلام. ولذلك ذكر في الروايات أنه يتبع اليهود تحت كل حجر ومدر حتى يقوم الله، حتى ينطق الله الأحجار والأشجار فتقول يا مسلم أو يا مهدي هذا يهودي تحتي أخرجه وأقتله. فإذا الإمام يرفع شعار يا لثارات الحسين، ويرفع شعار أيضا مناوئة ومقاتلة إسرائيل. ولذلك يقتل اليهود تقول الرواية فلا ينجو منهم إلا من يهرب عن طريق البحار. يعني تتحرر بيت المقدس وتتحرر فلسطين إن شاء الله على يد الإمام المهدي. بس كيفية التحرير، شنو الخطوات، شنو خارطة الطريق، هاي تحتاج إلى أبحاث أخرى. الجانب الثالث أو المحور الثالث والأخير شنو؟ نعرف أن الإمام المهدي مكلف بإيش؟ مكلف بالقصاص من قتلة الإمام الحسين. زين يا هم قتلة الإمام الحسين اللي يختص منهم الإمام المهدي يا هم. هذا أكو عدة آراء. الطروحة الأولى أن الإمام المهدي عليه السلام إنما يقتل الفكر المناوئ للحق، لأن في كل جيل أكو فكر مناوئ للحق، وهذا الفكر موجود أيضا في زمن الإمام المهدي. وهذا الفكر المناوئ للحق يقتل الإمام المهدي عليه السلام لأنه مشابه علما للفكر الأموي. يعني نفس الفكر الأموي اللي كان يكره الحق ويحب الباطل راح يتواجد تيار أو فكر أو خط يكره الحق ويحب الباطل راح يقاتل الإمام المهدي وينتصر عليه. الأطروحة الثانية شنو؟ الأطروحة الثانية أن الإمام المهدي عليه السلام يقاتل مجموعة متعصبة متشددة. لو وجد الإمام الحسين في زماننا هذا لقتلوه، ولو وجدت كربلاء في زماننا هذا لعملوا فيها مجزرة. إذا أكو تيار أو مذهب متشدد يوجد في زمان الإمام المهدي راح يقتل الإمام المهدي، وإذا قتله فكأنما قتل أعداء الحسين وقتلة الحسين. الأطروحة الثالثة شنو؟ الأطروحة الثالثة أن الإمام المهدي عليه السلام يقتل نفس قتلة الإمام الحسين، وهي الأطروحة نخليها بالأخير. الأطروحة الثالثة أن الإمام المهدي يقتل ذراري قتلة الإمام الحسين، يعني ذرية قتلة الإمام الحسين الموجودين الآن الإمام المهدي يقتلهم. وهاي المسألة لها إشكال. شنو الإشكال؟ واحد يسأل الإمام الصادق يقول له إذا كان ذولا قتلوا الحسين، قال له نعم. قال له زين ذراريهم شنو ذنبهم؟ يعني أحفادهم وأحفاد أحفادهم وأبناء أحفادهم هذول شنو علاقة؟ أجدادهم قتلوا الحسين، هذول الذراري شنو ذنبهم حتى يقتلهم الإمام المهدي؟ قال له الإمام الصادق عليه السلام لأنهم رضوا بأفعال آبائهم، والراضي بفعل قوم كالداخل معهم. هذا الجيل المعاصر للإمام المهدي من ذراري قتلة الإمام الحسين أيضا على نفس النسق وعلى نفس الخط، يبغض الحسين ويبغض آل محمد ويكون ناصب العداء لآل محمد، ولذلك يقتلهم الإمام المهدي. الأطروحة الرابعة والأخيرة شنو؟ الأطروحة الرابعة أن الإمام المهدي عليه السلام يقتل نفس قتلة الإمام الحسين، يعني يطلعهم من قبورهم يحييهم وبعد ما يحييهم يقتلهم. وهي الأطروحة حقيقة خلت صاحب الجواب بإشكال. شنو الإشكال؟ الإشكال يقولون القصاص عندنا بالشريعة الإسلامية مرة واحدة، يعني القاتل قتله مرة واحدة. زين ذول قتلة الإمام الحسين قتلهم المختار، فإذا قتلهم المختار بعد ما في داعي المهدي يقتلهم مرة ثانية، لأن الإنسان إذا جنى جناية يقتل مرة واحدة، فقتلهم المختار. إذا قتلهم الإمام المهدي مرة ثانية صير قتلتين على جناية واحدة، وهذا ما يجوز بالتشريع الإسلامي. نعرف عدة أجوبة. الجواب الأول يقولون أن المختار هو ولي الدم، إنما يجب القتل والقصاص لولي الدم، وولي دم الإمام الحسين أولا وبالذات هو النبي محمد صلى الله عليه وآله، ومن بعده المعصومين. وبما أن المعصومين كلهم ماتوا وما بقى منهم إلا واحد وهو الإمام المهدي، إذا الإمام المهدي هو ولي الدم. الآن اللي يحتفظ بحق القصاص من قتلة الحسين
الآن ولي الدم في الكرة الأرضية واحد هو الإمام المهدي، ولذلك الإمام من حقه أن يطلعهم ويقتلهم، لأن القصاص إما لولي الدم وليس للمختار. ثانيا شنو؟ ثانيا أن المختار قام بعمل مشكور، يعني ما أخذ إذن كما هو ظاهر من الإمام زين العابدين، وكان معاصر للإمام السجاد، لكن ظاهرا ما أخذ إذن من الإمام السجاد عليه السلام، ولذلك عمل تبرعا من عنده. ثالثا أن المختار عندما قتلهم هذا تعجيل بالعقوبة، يعني الله راح يعجل العقوبة لقتلة الإمام الحسين، سلط عليهم جندي من جنوده وهو المختار. ولذلك الإمام المهدي إذا ظهر يقول المؤرخون يقتص حقيقة من قتلة الإمام الحسين واحدا، وبعد الاقتصاص يتوجه الإمام إلى كربلاء. كربلاء اللي أخذت من الإمام ما أخذ الكبير، لأن الإمام عليه السلام إذا مر بكربلاء يختنق بعبرته. ولذلك خلينا نشوف أنه هاي عائلة الإمام الحسين عندما رجعت في يوم الأربعين إلى كربلاء، الإمام السجاد يقول قلت لها عما في طريقين، طريق يودينا إلى المدينة وطريق يودينا إلى كربلاء. قال لك يا بني ما بقي عندي بالمدينة، وش بقى لي بالمدينة حتى أروح لها؟ أنا أهلي وأحبابي كلهم تركتهم في كربلاء. عم علي دلني على قبر ابن والدي.